sont forts. تاش دانا لهاد الشيء؟ السلام عليكم. الاجواء كاس العالم في امريكا شاعله، والمنتخب المغربي ديالنا تبارك الله منور تما، وكلنا متبعين اخبار الماتشات والتداريب. ولكن اليوم انا ما جيتش نهضر لكم على الخطط ديال وهبي. اليوم غندخلوا الكواليس ديال الدراري كيفاش عايشين. واش كيسحاب لكم اللعابه ديالنا معقدين ومزيرين؟ بالعكس، الدراري تماك مقصرين ودايرين النشاط لراسهم. في هذا الفيديو غنشوفوا كواليس حصرية ومضحكه ديال الاسود ورا الكاميرا، كيفاش كيدوزوا وقيته العشاء بالطنز والضحك اللي ما كيموتش. جلس معايا وركز وشوف الاسود ديالنا كيفاش دايرين الحيحه في ميريكان. يلا تفرجوا معايا حتى الاخر وقولوا لي في الكومونتيرات شكون اكثر لعاب كيقتلكم بالضحك. امين سباعي، 25 عام، لعب في انجي في فرنسا. Merci pour l'accueil. Et Inch'Allah, on fera des grandes choses. Je crois qu'ils sont forts. تاش دانا لهاد الشيء؟ I'm 21 years old and I play for Eintracht Frankfurt. Yeah. Lekker man. Yeah. Huh? Lekker. German. Bene, tutto bene, uno viene, io tutto bene, ossession con l'inglese. مروان سعدان، 34 سنه، كنلعب في الفتح السعودي. غير بغيت نغني اليوم غير pour le plaisir وصافي، حيت déjà لعبت 2015.